حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث اللهم يا منبت الأشجار يا فالق الحب والنوى يا مخرج الثمار اللهم يا منبت الأشجار في قاع البحار يا منبت الكلأ في الصحاري والقفار يا من أنزلت من السماء ماء مباركا يا من أنزلت من السماء ماء مباركا فأنبت به حدائق ذات بهجة ما كان لأحد أن ينبت شجرها سواك يا الله يا من أخرجت بقدرتك من الماء نبات كل شيء اللهم يا قوي يا متين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام اللهم أنبت كل شعر أسقطته الأسحار والعيون الحاسدة اللهم بقدرتك اللهم بقدرتك اللهم بقدرتك بقدرتك يا قدير اللهم أنبت كل شعر أسقطته الأسحار والعيون الحاسدة اللهم أنبت كل شعر أسقطته الأسحار والعيون الحاسدة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء نرى تقلب وجهك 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 نرى
تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها بسم الله الرحمن الرحيم ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام فول وجهك شطر المسجد الحرام بسم الله الرحمن الرحيم يوم تبيض وجوه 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 بسم الله الرحمن الرحيم وأما الذين ابيضت وجوههم ابيضت وجوههم ابيضت وجوههم ابيضت وجوههم ابيضت وجوههم ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون وجوه يومئذ ناضرة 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 بسم الله الرحمن الرحيم وجوه يومئذ ناعمة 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 بسم الله الرحمن الرحيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة النعيم تعرف في وجوههم نضرة تعرف في وجوههم نضرة النعيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد فأنبتنا
فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد والنخل باسقات لها طلع نضيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا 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 ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد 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 بسم الله الرحمن الرحيم قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل بسم الله الرحمن الرحيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله بسم الله الرحمن الرحيم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله إلا ابتغاء وجه الله
بسم الله الرحمن الرحيم آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار بسم الله الرحمن الرحيم اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم بسم الله الرحمن الرحيم اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا بسم الله الرحمن الرحيم والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك خير للذين يريدون وجه الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون بسم الله الرحمن الرحيم ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم الله يشفيكم اللهم رب الناس مذهب الباس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أعيدكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعيدكم بكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر طوارق الليل
ومن شر طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. حصنتكم بالله، تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء، واعتصمنا بربنا ورب كل شيء، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت، واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى، ليس وراء الله مبتغى. حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلنا وهو رب العرش الكريم. ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.